Yeah, the Rama beef, motherfucker. لك ميلاد الكيف راح انيج امك على كيف، اشق صختك بسيف واخلي الكل ينيجها بكيف. لك ميلاد انت قرن وراح تظل طول عمرك قواد، ولك السب الاسلام كافي عاد مبين ياك الاسلام بيك ابد ما فات. لك احنا عمامك الاتش وراح نفتح كسمك ونجبي، وراح نفتح طيزتك وندفن بيه، ونفتح حلق اخوك ونخرجي. لك ميلاد لا تقول احنا ملوك الرمكسات، لان الاشبنات وخواتك بكل الشاتات، ونشر صور نيتشهم بكل المنتديات. بس تدري امك وخواتك خوش حطات، ويوميا على عيورة الاتش مهنا قاعدات، وعلى نيتشة الطيز انه مرتاحات. ولك خوش اهل عندك من نيتش كلهن فنانات. لك مارتن راح اسوي نيتشك اعدام، راح انيتش اختك بالاقلام، راح انيتش امك واعرض نيتشها بكل محطات الاعلام. لك راح انيتش ابوك واخليه يعجز عن الكلام، وراح انيتش اختك واخليها على عيري تنام. ولكم صفرة الكيف رفع راية انسسام، لان الاتش راح تظل نظراتهم دايما قدام. صفرة الكيف دهر خوات الكحكة، وياكم فتاك يا اتش بي. ميلاد اني عمك عباس ابو شفه، يلي اختك تبلع العير وتهفه، وتحطه بالصمونه وتلفه، وتاكله بالشتا وتتدفى، من الطول الشعره يوم تجي تاخذ له خيط وتحفه. اختك المراهقه تبلع الشبه بالشلمونه، وصدرها شويه كبر وصار ليمونه، تقول لي نيشني واني الك ممنونه، تسوي واس بالنيج وكلش حنونه. ميلاد نجته وطلعت الجلغ حتى من عيونه. تتذكرون مروان من جرينا عليه سيفونه؟ هسه نجرها عليكم وتصيحون الاكل بالخرا والخيسه ذبونه. لك ها مارتن يا عار، راح اجيكم بنص الدار واخليك تنبطح وتندار، واضربكم بعير فرار اقوى من مدفع الافطار، واخليكم تصيرون طشار واعيدها عليكم تكرار. لك عيري نار واحدكم بس مع طار الاتش بي صار فار، عيورتنا اقوى من الاعصار، نحط لكم عليه فلفل وبهار. خواتك مشتهيات تحسن بكسهم طماطه وخيار، دحست لاختك شوي شوي وتمص العير مثل الطفل يمص مميه، تقعد على السياره وعلى الدعاميه وترفع رجلها وتريده بحنيه، اورنا كسها وصار قوطيه، لك تنيج حتى من ايام الابتدائيه، نجناكم وسويناكم عاريه. خوات القحبه لا تحجون على الاسلام، فتحت على روحكم خوش باب، والتمينا عليكم احنا الاتش بي مثل الذئاب، وانتم كلكم كلاب، اكل خيره وصير حباب. من عمك سنايبر اتش بي، عرفنا القحبه فرس. من الكيفية سكت حسان زبالة، بهذا الريمكس انيشكم وقعدكم على الطالب. لك يا ولد جمجمة، شفت اختك بهالدروب، لاني شفتك وقت الغروب، ومن اشوفها نطير على دبدوب ونزعها الروب، ومن النية تشيل احنا ندوب، ومن عيري تشوفها يجي وقت الهروب. لك خواتك على عيري قلبنا حروب، وامك من عيري ما تتوب، واشربها على حبوب، ونيشها من الشمال للجنوب. لك ميلاد الكيفية تدلوعة، نية امك روعة للمص مطبوعة، وللنية مزروعة، قص امك من النية صار بلوعة. جمجمة القواد امك من عيري ابد ما تندم، وبنيتها ترتاح من الهم والغم، وعيري على قسم لغم، من يدخل بقصة يشلغم، وصور بنيتها بالفيديو اعرضه، واخلي الناس على قصة تندم، واخلي الجلاغة يضربون على الكيفية ابد ما تندم. لك ميلاد ناشي امك الدولة، وسلم لي على اختك خولة، لا العب على قصة خيتك جولة، واجب على قصة مثل البولو، عيري اطول من الرولة، ودحس بقصة الغولة. لك تقوم ابد الحولة لين يشمك يم البقالة، واخلي بقصة لاله وحبالة، ابوك يشمك بحلالة، وابوك بقالة، وانت بنص العير بعدالة. لك جمجمة ليش تمك باليابان، وطلعت تاني ربعان، وفتحت كسة طلع كله وسخ وجربان. وعليك يا مهان. لك ميلاد راح اضربك بعير خرافي، واخليك تاكله وتقول عوافي، ومن ادخله حار بسرعة تروح للمطافي. وعليك يا ابن الحيوان، هذه الكسرة من عمكم رامي كوستج درامة اتش بي. يلا جمجمة وميلاد جيبوا لي خواتكم شوية، خلي اللعبة اللي بيه. وهاي العيون اخويا تنين اتش بي، هاي العيون اخويا عباس الانتر، العيون اخواني الدرامة والاتش بي. لك مارتن بن بلعت العرض بالجود، داني شمك وفرش دار مدار كسه ورود، وافتح نقوبها الاسود واطلع منه قرود، وطيز امك مشهور بكل منطقه موجود، ولا تصير فتحه براسي جس امك مشخوط، وكس امك بن بلعت العرض بيد. انا عباس اللي ترى اتشبي مخروط. كنت امك من عيرتنا مخطوط، وعيري على فرد طيس امك الحنينه محطوط. اول ما ركيت نزعت القبوط، وانت كلك طفل وبخر وزعطوط. لا تسل عنك عباس الهتر، لا طلع العيور الرفعنون بكست امك ومرمكساتكم يا هد المشفوط. ما ارتلت السطل هذا كافي عليك يا زبالة. كم مرة قلت لك لا تندق بالاتش بي، ابدا يا يعني الا نيك امك انا وعمك وانت يا.